السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ثم إلا كثروا الناس من مشتقات الحليب والحليب، نعم. يعني ما كيكون هذاك لي سيكريسيون كيكونوا لي هذوك، لا خاص الناس اولا اللي عندهم الكحبه خصهم يمتنعوا عن الحليب والمشتقات. نعم. هذه مفروغ منها. نعم. يمتنعوا عن المواد اللي فيها الالرجينات اللي مسببه للحساسيه. نعم. من اللحوم على رأسها اللحوم والحلويات والمقليات. نعم. ثم يأخذوا توم مع زيت الزيتون، ليس خلطة، توم مع زيت الزيتون، يكثروا من زيت الزيتون، يشربوا ملعقة زيت الزيتون في العشية. وهذا الثوم يؤكل طازج، الناس اللي عندهم الكحة يؤكل الثوم طازج. يعملوه وسط الخبز ولا يعملوه مع أي شيء ويؤكل طازج. كانوا من قبل كيعملوه مع التمر. نعم. كيعملوا هذاك الفص ديال الثوم وسط التمر وكياكلوه. طبعا الثوم عنده واحد المذاق لاذع جدا، ومن الأحسن يديروا مع الثوم باش يقدروا ياكلوا. مع التمر يؤكلوا مع الخبز كذلك. مع الخبز يؤكل جدا. دور بالنسبه للطونسيون، لان تيقول لك مزيانه بالنسبه للطونسيون داك الشيء، واش تخفض الطونسيون ولا عندها شي ضرر، من لان تنحاولوا تنسهلكوها بزاف، واش عندها شي منفعه ولا شي ضرر؟ واش ناخذوها خضراء، واش ناخذوها طيبه، شنو المنافع ديالها كيفاش غناخذوها؟ يعني الفائده ديالها واش انها الفائده ديالها واش طريه ولا خضراء ولا؟ نعم. جزاك الله خير. الاستعمال ديالها واش فيها ضرر ولا لا؟ نعم. إذن شكرا الأخت أمينة من المستمعة الكريمة من مدينة سلا. دكتور، هي غالبا لأن احنا كما ذكرت قبل في مقدمتي أنها مخفضة للضغط، وذكرتم أنتم أيضا غير هي هناك استعمالات كثيرة، لأن كاين اللي كيستعملها كما قالت خضراء. استعمالات كثيرة. وحتى على الجلد، هي البحث اللي جريناه حول الثوم هي تقضي على خمائر، يعني خمائر الكانديدا. وخمائر الكانديدا هي التي تسبب أمراض جلدية وكذلك تساقط الشعر. لماذا؟ لأنها هي تأكل جذر هذه الخلية، البصيلات هذه التي تخرج الشعر، هي هذه الكانديدا هي تأتي يعني تخربها، ثم يكون تساقط الشعر. لأن كاين اللي كيستعملها دكتورة الثوم أنها كتساعد على تخفيض من سقوط الشعر. نعم غير هذا لا، ولكن مش تساقط الشعر اللي يعني الناس يسمعوا تساقط الشعر. لا، غير اللي كيكون تساقط الشعر اللي آتي من الخمائر اللي كنسميوه التونيا. كيكون عنده بقع في الراس ديالو، كيكون هذه كيحك على شويه ثوم صافي فقط، ما يتفضل عليه اي احد. الثوم موجود في السوق، يحك على الثوم فقط. يعني لماذا مباشره يحك الثوم مباشره؟ لان ملي كتكون طازجه كيكون يعني هذا القوه الكابحه الانيبيتوري باور كتكون مرتفعه جدا. هذه القوه الكابحه يعني كتقضي على الخميره هذه الكانديدا التي يعني تصيب بتساقط الشعر. هي جيده كذلك الديرماتوز. هذو بعض التقرحات اللي جايين من الخمائر. بعض المرات يكون عندنا تقرح على مستوى الفم الداخل، يعني هذه الجروح في الفم داخل التقرحات، هذه تكون كذلك من الخمائر. إذا كانت من الخمائر فهذا الشخص يمضغ ثوم طازج فقط، أو إذا ما قدرش كاين هما الاثنان اللي احنا كنستعملهم ضد الخمائر، القرفة والثوم. هذه تكون في الأكل. إذا كانت في الأكل ليس هناك غازات في الأمعاء. كاين بعض النساء كيتشكاو من القطاني كيسببوا إلى أضافوا الثوم مع القطاني. الأمريكيين يضيفون الثوم والقرفة مع القطاني، لأن عندهم جهاز هضمي هش خصوص الأمعاء، لأنهم يأكلون حلويات ومشروبات غازية ومقليات وهذيك الشيء بكثرة، الفاست فود عندهم. فلما لا يقدرون على القطاني. الأمريكي لا يقدرون على القطاني، لكن يضيفوا معها رأس كامل من الثوم، رأس كامل من الثوم أو رأسين من الثوم. يعني الأخت سئلت على الكمية. كمية يا سيدتي، كمية الفواكه والخضر والحبوب والنشويات والقطر ليس هناك كمية. يعني لا كمية مضرة للجسم ليس هناك كمية إلا الكمية اللي غادي تزيد في الوزن. الناس اللي كياكلوا اللحم بكثرة ولا ياكلوا القطاني بكثرة ولا شي حاجة، إلا الكمية اللي مفرطة. أما الكمية التي تضر الجسم ليس هناك كمية مضرة. لماذا؟ لأنها تدخل مع الخضر وتدخل مع الفواكه. هي مبيدة للجراثيم كذلك كما قلت. هي مبيدة للجراثيم لدرجة أن بحال مثلا طفل اللي يكون عنده التهاب اللوزتين وتاخذ له الأم ديالو ولا الأب ياخذ له أنتيبيوتيك يعني الدواء، لازم يدير واحد الغرغرة. ولا حتى شخص كبير اللي عنده الحلاقم اللي عنده هذه التهاب اللوزتين يعمل واحد الغرغرة بالثوم. كيف؟ غرغرة، يدق الثوم مع ماء دافي ويغرغر بالثوم،
وهذا الغرغره بالثوم هي تطهر هذا المكان ديال حتى اللي عندهم مثلا التهاب في الحلق. نعم، التهاب في الحلق. نعم. بالنسبه لارتفاع الضغط، هي الثوم من الاشياء التي تخفض، ولكن هذا لا يعني على ان الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط غادي يبقاو يعملوا الثوم راه غادي يخفضوا الضغط، باش ما يفهموش الناس يعني الكلام ديالنا. كاين دكتور اللي كيستعملها تدخلها للاذن ديالو. لا هذا الاشياء جاهله هذه. نعم. لا، الثوم اذا كان في الاكل طبيخ، اذا كان فيه ثوم وكان بزيت الزيتون وكانت في خضر موسميه جيده وبدون لحم، الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط هو المشكل اللحم. اذا استهلكوا لحوم فهاد الاشخاص راه ما عندهمش حل. باش نفهموا العلاج الحقيقي، العلاج الحقيقي هو يمتنعوا عن اللحوم والملح، يقلوا بعدم الملح في الطعام ديالهم. هي الملح علي، الملح اللي موجوده في الاغذيه كافيه للجسم، الصوديوم اللي موجود في الاغذيه كافي للجسم. غير حنا دينا على واحد المذاق شويه مالح. ولكن الناس اللي عندهم ارتفاع الضغط من الاحسن يمتنعوا عن اللحوم والاجبان، ويمتنعوا عن الحلويات والبسكويتات لان فيها المونوصوديوم جلوتاميت، وهذه المونوصوديوم جلوتاميت هو اللي فيه صوديوم بكثره، هو اللي كيدير مشكل ديال ارتفاع الضغط. ثم يكون طبيخ في المنزل جيد. جميع ما خلق الله يخفض الضغط، جميع ما خلق الله من نبات والله. يعني شوف المعدنوس يخفض الضغط، القزبر يخفض الضغط، الكرفس يخفض الضغط، اللفت يخفض الضغط، يعني هذه البطاطا الحلوه تخفض الضغط، البطاطا القصبيه تخفض الضغط، الثومه تخفض الضغط، البصله تخفض الضغط، القرفه تخفض الضغط، يعني كل زريعه الكتان تخفض لماذا التركيز على الثوم؟ الفواكه كتخفض الضغط، التفاح يخفض الضغط، الهنديه تخفض الضغط، الرمان يخفض الضغط، البرتقال يخفض الضغط. يعني الناس لا ما يركزون على الثوم، لا يركزون على ما سمعوا، الخلطات. يعني هذا مصيبه العصر. أنا عندي خلطانة، سمعت خلطانة، لقيت خلطانة، قال لي واحد خينا خلطانة، جارتي عندها خلطة، وهذه هي اللي غادي تهلك المجتمع. هذه القضية خلطات. لماذا الخلطات؟ لماذا الوصفات؟ لماذا خلطات؟ لماذا لا يكون نمط العيش جيد؟ والله أنا أقسم زعما هناك أسباب للأمراض، إذا لم تنتفي هذه الأسباب، إذا لم يتوقف الناس عن هذه الأسباب، ليس هناك علاج. ليس هناك علاج، حتى ولو يعني حتى في المستشفى، ولو يعني هذا الشخص يبقى في المستشفى شهر وشهرين، إذا كان لا زال يتناول أسباب المرض فليس هناك علاج. يجب أن يمتنع عن أسباب المرض. ثم طبعا أي شيء يأخذ يعني يكون نافع للجسم. نكمل الحديث عن هذا المشكل ديال الجراثيم. كان في واحد طاعون، كان تاريخيا معروف أن المشكل ديال فرنسا مع الجزائر، كانوا هذوك الباخرات ديال فرنسا يجيو المرسى ديال الجزائر ومشاو فيهم بعد الفئران. هذو الفئران هو الناقل الأول لمرض الطاعون لابست. ولاحظوا أن هذيك الشرطة آنذاك لاحظت على أن بعض الأشخاص كيجيو لهذوك الناس اللي عنا، لأن كان الطاعون كانت أرواح كثيرة جدا، لاحظوا على أن كاينين بعض هذوك السرقة، كانوا الناس كيسرقوا، ولكن لاحظوا على أن هذوك الناس اللي كيسرقوا ما مرضوش، لم يصابوا بالطاعون. فكانوا ألقوا القبض على واحد الاثنين وقالوا لهم غادي نخليو سراحكم، سنطلقكم غير بشرط تقولوا لنا شنو السر اللي كنتوا كديروا باش ما صابكمش الطاعون. فقالوا لهم كنا كناكلوا الثوم، كانوا يأكلون الثوم لكي لا يصابوا بالطاعون. يعني هذه قصة ثابتة، وهي تزكي وتبين أهمية الثوم بالنسبة للجراثيم، والجراثيم من الجراثيم الخطيرة، يعني جراثيم الطاعون، يعني الفيروسات والبكتيريا والفطريات على حد سواء. هذا لولا هذا المذاق القوي أو المذاق اللاذع، الذي رائحة يعني قوية جدا للثوم، لا يعني وحاليا كنلاحظوا ملي كتسلم على شي شخص، كاين بعض المدن بحال فاس، مدينة فاس، مدينة سلا كذلك، مدينة فاس، أنهم يأكلون بالثوم دائما، طبيخ في الثوم، أنه ملي كيسلم عليك شخص مدينة فاس تشم رائحة الثوم. يعني هذه باينة. ولكن لا بأس، لا كانوا الناس يكثروا من الثوم ماشي دائما، ولكن واحد الفترة من اللي يحس بالجسم ديالو شويه بداو كيبانوا لي بعض الاعراض، بحال الغازات في الامعاء، بحال المشكل ديال ارتفاع الضغط، بحال الاشياء ديال الكحه في فصل البرد اللي كيبداو الناس يكحبوا، الا بداو تيتناولوا الثومه في العشيه، الثومه مع زيت الزيتون ولا حاجه هذه من الاشياء اللي كتحد من الكحه هذه. ثم تبقى اشياء اخرى منها تسخين. كنلاحظوا الثومه كتسخن الجسم، ان ملي كياخذ الشخص الثومه كيعرق، كتسخن. لماذا؟ لانها كتهيج النظام الهرموني، هي يعني تعمل عمل البهارات، يعني هي تهيج هذا النظام الهرموني،
ولما تهيج النظام الهرموني فهي جيدة، بالعكس هي جيدة للجسم، خصوص النساء، لأن يعني الناس اللي عندهم نقص هرموني كيحسوا بواحد الرعشة، كنقولوا نسميه في المغرب مبراد. يعني كيحس بواحد الرعشه. فاستهلاك الثوم كاين اشياء اخرى، يعني زيت الزيتون والثوم والكرف وزريعه الكتم والفواكه الجافه من اللوز والقرقاع والاشياء كلها اشياء تسخن القطاني، يسخن على سخن مثلا الفول كيسخن الحمص كيسخنوا الجسم، لان فيهم فيتوستروجينات، فيهم كالوريات، نعم كالوريات، ولكن فيهم فيتوستروجينات كذلك يسخن الجسم. ولذلك فهذا الثوم هو أكل، هي خضرة يجب أن تكون في الأخت هذه اللي سألت من مدينة سلا، أخت أمينة أظن أنها تقول يعني واش ناكلها طيبة ولا خضراء، هي طازجة ولا مطبوخة، نعم، ولكن زيوت الثوم لا تشتري منتوجات من الثوم يعني من برا. أما إذا شرات الثومة هي المحل ديالها واستهلكتشها طازجة جيد، إذا وضعتها مع الطبيخ جيد. وانا ننصح باش ياخذوها مع الشوربه ديال الخضر. نعم. اللي تسلق الخضره وتطحن في الماء ديالها، ماشي تلاح الماء. تسلق الخضر تسلق في الماء ديالها وتطحن مع هذاك الماء، لان عندها طحانات في المطابخ كلهم، النساء كلهم عندهم طحانه. يطحنوها ويزيدوا على كركم وزيت الزيتون ويكون معها الثومه، يكون راس ديال الثوم مع هذيك الشوربه في العشيه. ملي كيشربوها الاطفال هذه الشوربه هذه، لا اخذوها الاطفال هذا ما كيبقاش الطفل يكحب وما كيبقاش يصاب بهذا الرعشه ولا بالبرد. هذه لماذا؟ لان النظام الهرموني عند الطفل باقي صغير جدا، يعني كيحتاج تركيز قليل باش الجسم ديالو يعني يعمل بقوه. باقي السيلينيوم فقط، باقي لي مكون واحد، هي تحتوي على السيلينيوم، البصل والسمك والترفاس والثوم، هادو هما المصدر ديال الزريعه، البذور القرعه، بذور القرعيات، هذه زريعه القرعه، هادو يعني المصدر ديال السيلينيوم. الشعير فيه شويه قليل، ولكن هذه الثوم فيها سيلينيوم، والسيلينيوم هو معدن مضاد للاكسده يعني مضاد للسرطان. الشيء علاش الثوم تلقاو ديما مع المواد يعني التي تدفع السرطان عن الجسم، هي الخمسه التي اتكلم عنها دائما، هي الشاي، وهي الشاي والشعير وزيت الزيتون والثوم والكركم. هذه الخمسة دائما تكون في التغذية. هذا الثوم فيه السيلينيوم، والسيلينيوم هو اللي كيحفز الجلوتاتيون اوكسيداز. هذه الجلوتاتيون اوكسيداز هي اللي كتحيد السموم للجذور الحرة، هي اللي كتمتص الجذور الحرة تخرجهم من الجسم. لأن الجلوتاتيون الآن ولات كتباع، كاين بعض في أمريكا الآن كاين أقراص الجلوتاتيون كيبيعوهم هذو الناس. من السيلينيوم اللي كيحفز الجلوتاتيون معناه أن الجسم مرتاح، كيرتاح. وكيلاحظوا الناس في فصل البرد ملي كياكلوا في العشية في العشاء يكون فيه الثوم، كيلاحظوا على أنه في الليل ينامون جيد والجسم ديالهم ما كيحسوش بالبرد. هذا معناه أن على النظام الهرموني مسوي، النظام الهرموني يعني جيد. فهذه الأهم مع نظام المياه شيء حال مناطق من جهة بولي، من جهة مناطق فدحوك، مناطق من جهة بالك، كاين مناطق في برك مثلا اللوس فلان حاضمة في لادا تقني عرف نتاع يشارك بصغيرهم، كان جاي عندهم كانوا الشعب الماء ديالهم سفشان الشيء قال الثومة. منطقة نحمد هي خز بصلة كتبصلة وثوم. على من جهة ولاد سعيد حتى الماء، من جهة طريق مرحلة ديال المشرع بن عبود، من ديال جهة هذه كانت منطقة ديال تانوج حبجاد والباء. هذا تقريبا لحق كانوا قال هذا الزرع هذه، وعلاش حنا كنعلم جهه وطني بلي عاد اللي من هو، فاظن ان اللحق او يحطوا هذا الثوم مستورد ويرجعوا لها الزراعيه الزرعيه كتنغرسوا كنغرسوا النقله ديالها هي نيت كتغرس، ماشي بحال البصله عندها الزريعه، البصله عندها البذور، الثومه ما عندهاش البذور، هي والنعناع، الثومه والنعناع ما عندهمش البذور، كنغرسوا الشجر. فهذا الثوم يبقاو الفلاحه يروتوا حل الماء يعني هذه، ويكون سدوا واحد الرصاص لان كيورد بعد المساء في الرحب اذا سوى علاش كل باع عشان انا بعت العيد اتكلم نعيش من كلنا من اول الباقي مع الثوم غريب مشكل اللي بديك تمشي وكتصفى كتخسر الثوم الجمره. هذا دليل على مغير ولايتيا كبر على قلت كلمه الثوم هذه يحد ما كنا نسميها العسل والبصله. فاللي يعرفوا الصله كنعرفوها في المغرب هذه، وهي هاي تشبيه العنصر الانمى هذا من المرد. وثوم البيد الثوم معروفه معروفه واحد هذا كارو بثوم ازقه كان جوج تساراو نعم. هذه الدرات كثر النعناع باقيه عليا بعد المدن مالين النعناع ما بقاوش كيضروا في هذا الباعه ديال الازقه. علاش كانوا اليبوك؟ علاش؟ لان كانت المراه ما تقدرش تمشي للسوق ولا داز شي واحد من قدام المنزل كتشري من عنده وتدخل. هذه كانت هي عندها واحد الدور اجتماعي مهم، ولكن مع الاسف نوصلوا المزارعين ديالنا والفلاحه باش يردوا البال ودور الدخله اللي من البال من ينتبهوا لهذه الاشياء، لان عندنا كل ما تنفق بود ولا
توزيع على الجور وتربيع على المغرب واسباب بزاف لا الموزيك الرجل كالقمل المشيه باش الناس يعرفوا يكفي الخدمه ويكفي كتاب المجال ديالنا ولاني فقط المردود راه كاينه يمشيو يعني من طليق هذا النوع ديال الناس هو اللي غادي يقرب تجاه